السلام عليكم. اليوم نتكلم لكم على دواء للاسم التجاري ديالو هو إكزوميك. هو دواء على شكل أكياس وبدون سكر، يستعمل في حالة احتقان القصبات الهوائية وعلاج السعال المزمن والتهابات الرئة والأمراض التي تصعب خروج المخاط. طريقة الاستعمال: يؤخذ كيس واحد في الوقت مع نصف كأس من الماء مرتين حتى 3 مرات في اليوم بعد الأكل على حسب الوصفة الطبية. ممنوع عن المرأة الحامل والمرأة المرضع والناس اللي عندهم حساسية من مكون هذا الدواء، وكذلك طفل أقل من 15 سنة. موجود في علبة فيها 30 كيس، ثمن 37 درهم فاصلة 30 سنتيم. نتمنى أن يفتكم بهذه المعلومات وبالشفاء للجميع، والسلام عليكم.